أنا رجعت على لبنان حتى أسألكن شو بدكن؟ الشيخ سعد، بصراحة بدنا بسمة وطن بموعد جديد الليلي بعد الأخبار على LBCI وال LDC.